البرازيل بعدا ماشي. البرازيل، شوف حنا راه شوف ديما المغرب واخا لابس البرازيل. لا، البرازيل ما طحنا معها واعره، لا ما في ديك. ان شاء الله البرازيل غتجي تربح ان شاء الله، لا ان شاء الله. زعما غنربحوا حيت حنايا مولفين الصاد، هما ما مولفين الصاد. هذا الماتش ما غاديش يكون ماتش ديال الاهداف، غادي يكون ماتش ديال الرقصات. ياك؟ يكون ماتش. البرازيل، تسناو ابناء ربحوكم، وحق الله نقول لك شحال. ما تحلفش صاحبي. واش نقول لك؟ الدراري راهم معكم حكيمي، لا شتي. حكيمي ديال مراكش. كنت هذا. لا. صافي، دابا حنا ولينا منتخب كبير اصاحبي، ما فهمتش. نربح البرازيل. نربح البرازيل، صافي تصرنا. نسولك على الماتش تاع المنتخب والبرازيل، اش بان لك؟ المنتخب البرازيل 99%، 2-1 المنتخب، 2 والبرازيل 1. معقول؟ تنهضر معاك. ياك زعما هادشي خارج. والثقة في النفس انا مع اشرف، فاش يقولوا شي حاجة ما هي هذيك. صافي، كاين اش قلتي؟ 2-2، انا معاك 3-2، انت بعيد كاع. انا معاك انت 2-2. فاش بيربحوا مع الحسن ديال ايه فين يقول ذاك المربع الكحل ها هو، ما تفوش المربع. صافي. مرحبا ها انتم بكم. عقلاني. والله الا تنجي على حسابي وربحوا. بان لك غير ربح دابا، واش البرازيل ولا المنتخب؟ المنتخب. صراحة شحال غادي تربح المنتخب؟ غادي تربح المنتخب 2-0. 0. 2-0 باش ما تربح المنتخب. شكون اللي غيماركي؟ تقريبا غادي ماركي عندك. ما حفظهمش. ما حفظهمش كاملين. من غتربح؟ علاش البرازيل بعدا ماشي. البرازيل، شوف حنا راه شوف ديما المغرب واخا لابس البرازيل، شوف ديما مروك. شكون اللي غيربح؟ باين. قول شكون. شكون بيربح؟ ربح مول القهوة اللي ربح. ما قولش شكون غيربح، البرازيل. ان شاء الله المغرب غادي تربح، ربحها بجوج، 2-1. شكون غيربح انت؟ رابحينهم حنا ب5. بطبيعة الحال. شكون؟ المنتخب المغربي هو اللي ربح 1-0. هما. ربي ماركا سايس ان شاء الله. سايس كاع ما لعب سايس. لا، سايس. دابا. المنتخب ما في يدينا شاد. معقول البرازيل؟ معقول بالمعقول. ماتش البرازيل. ماتش البرازيل، لا البرازيل ما طحنا معها واعره، لا ما في ديك، ما في ديك. المنتخب ان شاء الله غادي يربح البرازيل 2-0. طريقنا يفضل. رابحه ان شاء الله، مربوحه، غير هي غادي ان شاء الله غادي تكون شي 3-1، 3-1. لكن ما جي ما نسالكم، والله العظيم اكرم سليم، يلا الله. ان شاء الله البرازيل غتجي تربح ان شاء الله، لا. ان شاء الله، ان شاء الله. معاك، شوف ان شاء الله المنتخب الوطني غادي يدوز النهائي ان شاء الله. اخويا. ان شاء الله. ثقة كبيرة يا جماعة. توقعات من من المصدر. من المصدر، زعما ما كاينش. شو سميتك هذا؟ انا سميتي ياسين اجونسي. لا ياسر، رجعوا للفيديو، خاطر فينا رجعوا للفيديو. ان شاء الله بحول الله تعالى. شكون غير غادي تكون مزيان. شحال النتيجة تقريبا؟ غادي تكون ما بين البرازيل والمنتخب ان شاء الله غادي تكون شي 2-0. المنتخب. ان شاء الله غادي نربحوا. شحال؟ 2-1 ان شاء الله. زعما غنربحوا المنتخب. حيت حنايا مولفين الصاد، هما ما مولفين الصاد. اكل الصاد في البرازيل اصاحبي. الدراري ها هو اللي تيبان عندي، ماشي انا، هذا هو اللي جيت بصح. قول لي شكون اللي غيربح ان شاء الله، المنتخب ولا البرازيل؟ كما كنعرفوا déjà لعبات المغرب مع البرازيل شحال من مرة. شويت. اه؟ ماتش شويت، اخر ماتش شويت ربحناه ب2-1. oui، ودي. كنعتقد ان المغرب ان شاء الله غادي يربح. غادي يربح. ولكن ديروا في بالكم ان هذا الماتش ما غاديش يكون ماتش ديال الاهداف، غادي يكون ماتش ديال الرقصات. ياك؟ يكون ماتش ديال الرقصات. ياك؟ لان عارف. الرقصات. لان كما عارفين المغاربة والبرازيليين. البرازيل كي دايرين. شحال النتيجة تقريبا؟ الماتش غادي يكون قاصح، غادي يكون قاصح بزاف. شحال النتيجة تقريبا؟ يكون 2-1. 2-1. 2-1 ان شاء الله المغرب. فركي فركي. الحديدة. والفركي فركي. باركي باركي. المغرب ولا البرازيل؟ المغرب عشيري. المغرب. المغرب ان شاء الله 2-1 ان شاء الله. سكريني على هذا الفيديو، 2-1 ان شاء الله. زعما المغاربة صاحبي يسوي شنو؟ المونديال ديال قطر ديما اولا ديما المغرب، ديما المغرب هي الاخرى. الكوكا ديال شنو هي؟ تعرف انا الكوكا ما تعرفش. هادو ما تعرفوش كوكب، تعرفوا انا 2-1 هذيك ال score المغرب. تحية للكوكب وديما. خلت عليك والله العظيم البرازيل المنتخب. صراحة انتم شوفوا البرازيل، تسناو ابناء ربحوكم، وحق الله نقول لك ما شحال. تحلفش صاحبي. واش نقول لك شحال؟ قولوا شحال. 2-1. الدراري راهم معكم حكيمي، لا شتي. هو حكيمي ديال مراكش. قولوا لي اش بالك في الماتش تاع البرازيل والمنتخب نهار السبت؟ مربوحه. شكون اللي غيربح؟ المغرب. شحال؟ 2-0. يا راسي. بالنسبة لك واش المنتخب البرازيل؟ رابحين. شحال؟ رابحين، شوف شي 2-1، هذا الماتش حفاه 1-0 ولا 2-1، الماتش تاع الموت هذا. لا. صافي دابا حنا ولينا منتخب كبير اصاحبي، ما فهمتش. نربح البرازيل. نربح البرازيل، صافي تصرنا. بحال خويا، حتى انا تنتفائل بالمنتخب اللي غادي تربح، ولكن الماتش غادي يكون صعيب شوية. قولوا 2-1، 2-1 وبصعوبه الصراحه، ماتش قاصح. وصلت انت لهنا خويا، مشيت معك واحد subscribe معكم. السلام عليكم.